علي كرة علي وين تاني ناصية ولا تالت ناصية؟ عندكم دكان بتبيعوا طحنية؟ عليك الله بالجردل ولا بالكيلو؟ بالكيلو. عليك الله خلاص، بس ده دكاني ذات اللي انا بفتش فيه منه اول امبارح. بس لقيته. لقيته اي. الحمد لله. الحمد لله على السلامة كمان. الله يقبل حمدك. طيب عرفنا؟ راجل الكافرة. منو؟ راجل الكافرة. هي للكافرة ذاتها. يديك العافية يا اخو، ربنا يجمع كل الكافر ان شاء الله بالكافر بتاعي يا رب العالمين. قولي امين. امين. شرفنا يا راجل الكافرة على قناة شارعنا. انت الاشرف يا اخي، شارعكم وشارعنا وكلنا يعني في سبيل الشوارع، ما نحن اولاد شوارع. أولاد شوارع. ما انا وانت وكلنا وكل المجتمع انا السوداني. بنت شوارع. شنو؟ أنا بنت شوارع. ما سامعك. دكانكم مش ناصية؟ بس خلاص يا ها. كان الرابع طحنية كيلو. طحنية كيلو بتدينوا عليك الله. انا دفتر بس اخر الشهر. خلاص اتفقنا. اتفقنا. طيب عايز اسالك سؤال. أها. الدنيا قالت منك شنو خلت لك شنو؟ قبل السؤال فيه جايزة. الدنيا ما شالت مني حاجة. ليه؟ عليك الله. لا. سألتك ليه تقول لي عليك الله؟ ما انا بقول لك عليك الله، انت تقول لي وحات الله، عشان انا اقول وحات الله. لك عليك النبي. وحات الله. عليك الله وحات النبي. طيب هنقول ليه الدنيا شالت منك شنو خلت لك شنو؟ الدنيا طبعا انا الحمد لله رب العالمين متصالح مع نفسي، الدنيا ما شالت مني حاجة، وبس انه ربنا يجمع الكافر مع الكافر عشان المجتمع عاوز كفار. طيب حاجة لو كانت حاجة حرام لو كانت حلال كنت حتسويها شنو؟ اقعد معاكم في البيت. ايوه. تشرفنا. عظيم الشرف، ما ساعد يعني ان شاء الله تعرف تعملوا كسره. لا لا والله. ملح تقليه. ليه؟ برضه بقعد. ما مشكلة. هاي. تشرفنا. بشرفكم طوالي يعني ما عندك اي مشكلة. هاي. قال لي ما عندكم ديوان صح؟ ما مشكلة، اصلا الديوان ما مشكلة يعني ما دام البيت فيه ما محتاجين للديوان. تشرفنا. يديك العافية يا اخي، انت شنو شايف كانت تشرفنا يعني، خليكي سلسه معي في الحوار يعني. مش شايفاك انت ما عايز تمشي وانا جيت بقول لك تشرفنا تشرفنا. ليه انا دي اختصار للموضوع يعني؟ ما انا عاوز اصل البيت، انا مش كيف يعني، ما لازم نمشي سوا بعد الحلقة. خلاص كويس. خلاص ظابط، يديك العافية يا اخي. الله يعافيك.